السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. جبنا لكم اليوم les salles à manger خوتنا اللي عندنا، تفضلوا معنا. عندنا salle à manger هذه في ال hêtre خوتنا اللي فيها ست كراسة كما راكم تشوفوا، يعني bien fini ما شاء الله، حاجة solide، les pieds تاعها شابين. السعر تاعها 9 ملايين و800. زيدوا تفضلوا معنا خوتنا. كان هاد la table royale Versace، يعني بزاف شابه خاوتنا اللي فيها ست كراسة، تواسي 11 مليون et 100. زيدوا تفضلوا معنا خاوتي. كان هذا الموديل خاوتنا في ال hêtre، يعني حاجة شابه ما شاء الله، قاعدة زجاجيه، الزجاج تاعها fumé، فيها ست كراسة، تواسي 10 مليون et 100، يعني حاجة ما شاء الله. زيدوا تفضلوا معنا خاوتي. كاين هذه rond مدورة quatre chaises ما شاء الله، اربع كراسة، capitonnage تاعها حلو، تواسي 7 مليون et 100. عندنا هذا الموديل خاوتنا اللي ovale كيما راكم تشوفوا، فيها ست كراسة، تواسي 10 مليون et 100. عندنا هذا الموديل اللي راكم تشوفوا فيه، فيها ست كراسة مدورة، تواسي 10 ملايين و800. هذا زيدوا تفضلوا معنا خاوتي، proposer لكم هذا الموديل. هذا الموديل ovale نفس كيما الاخرى، برك les chaises différentes، كراسة فيهم هذايا في ال hêtre c'est du hêtre، يعني حاجة ما شاء الله. قاعدة تاعو يعني فيها l'espace هنا ما توشيش في الجو تاعك. السعر تاعها 10 ملايين و800. بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة وصحة عيدكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. سلام.